بسم الله الرحمن الرحيم. أداء الشيخة الجوهرة السامية النبيلة منظومة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بصوت جميل وخلاب المنيرة في مهم علم السيرة لشيخنا صالح بن عبد الله بن حمد العصيمي غفر الله له ولوالديه ولجميع المسلمين. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. بحمد ربي أبدأ المنيرة، ثم الصلاة والسلام السيرة على نبي اسمه محمد، أبوه عبد الله منه مفرد، وجده شيبة عبد المطلب من نسل عدنان وأصله العرب، وأمه بنت لوهب آمنة، أجداده بين قريش كائنة، مولده في البلد الأمين عام قدوم الفيل للتبين، في يوم الاثنين ربيع الأول في 12 حسابا عولي، مسترضعا أتم مع حليمة 4 الأعوام في غنيمة، وأمه عقيب 6 ماتت، وجده بعد 8 وافت، ثم أبو طالب عمه كفل، وزار بصر الشام معه وارتحل، من بعده متجرا في مال خديجة فزوجه في التالي، وفي تمام 40 أرسلا للناس يهديهم لدين حملا، يدعو إلى التوحيد جوف مكة 13 سنين تمت، وبعدها هجرته تعينت لطيبة، ثم السيوف شرعت 27 غزا بالنصرة، وموته في 11 الهجرة، أزواجه بعد خديج 10 سودة ثم عائش المطهرة، فحفصة زينب أم سلمة، وبنت جحش زينب المكرمة، ثم ابنة الحارث ذي جويرية أم حبيبة، ورملة هي صفية ميمونة، والجامعة من نسل إسماعيل إلا 9، أولاده القاسم عبد الله الطاهر الطيب زاكي الجاه، وزينب رقية وفاطمة، وأم كلثوم إبراهيم. بسم الله